تعرفوا الإحساس هذا؟ كي تغزر الحاجة وتشوف اللي هي تنجم تضرك. كيما كي تبدا واقف على قنطرة عالية توصل للثنية اللوطة، ومخك يقولك أوه كان ننقز وكان نعملها.